الفريق الخصم كان فريق ضعيف ضعيف بزاف اللي كنا capables نفوزوا عليه بكل سهوله، لكن هذا شغل الله غالب، هذه هي كره القدم. mais من تاريخ اليوم ان شاء الله راح يولي قميص شبيبة القبائل غالي بزاف باش لاعب يتقمص هذا المايو، هذا لازم يكون في المستوى bien sûr. mais الحق دوك الوقت وين الادارة راح vraiment راح تتخذ قرارات صارمه. certes كاين des joueurs اللي غادروا الفريق، ثلاث ولا اربع لاعبين اللي ما لعبوش اليوم اللي كانوا، mais malgré ça كانوا في مقابله الذهاب ونهزموا مع فريق كيما هذايا. نظن باللي à partir de cette semaine y aura un grand nettoyage في la JSK ان شاء الله. هذه le plus important، on n'a rien fait pour gagner. ما لعبناش وبكل صراحة on n'a rien donné، on n'a rien fait pour mériter هاد la victoire. هذه هذا ما mais نظن ان شغل الفريق في البطولة راه بدا يتسقم، انا نشوفوا un bon jeu وهذه هي مع هاد الاستقدامات الجدد ان شاء الله شبيبة القبائل باذن الله راح تقول كلمة الحق في البطولة الوطنيه. كاس افريقيا نعتذر للانصار، ما في كاع ما واش بوسعنا، لكن ما سعفناش الحظ وهذه.